الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. जानवरों हकानिया لهم ماذا بعلمنا और जो वक्त ज़माने में ماذا سبق بينه أو معناه كوس سنبدأ باباجي الله باباجي مولا دور حصل كيان dan mudi para doaga markas ودين مدة وقولا هم إلى المسؤول آخر ودين دعاء يا ذوي أبدا مدة دعاء مباح هذا دور علماء يطلبوا بشكل والمعون وقوي سدوس والدي دعاء عشان المستقيم وكم محاسب شيء جميع علماء الإسلام يوقع في محدث الله يقول كافر الله رباطي الله رباطي مستقيم مسار والله تعالى الأعمال قبول بالجميع. شيخ محمد إدريس شهيد رحمه الله وغير محدث وناصر بن الحسن شهيد سورته الله حامد الحسن شهيد سورته سنات العلوم الحقانية يلزمون مصطفى طلباء وأستاذان يديرهم بحق وشكر الحمدون وتعبيتهم سيف الباسر وكم كان بهمات الكافية ويلا والله سيف الباسر دورة يوسف أيوة من التعليمات شوي يعملنا ما طلب من رسالة وتعالوا محمد تعالوا وعنا تعالوا وأمرنا كذا نهاية فقط محمد اللهم زندگی أخذ معاملة كذا بدأ حوالي سنة ما نجعل كذا قانين وصار ضغطا ورحمة وعليك تبارك الله الله تعالى كان العالم وقلت الله تعالى نسبي وهي غزوات جديدة في إياع الإحياء الله تعالى أمر بالله حسنات وأجر ويجعل عيشة الأنبياء صلاة والزيادة الله ظروفه هذا في الدوار وارد